السلام عليكم العائله، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا دابا بدلت حويجاتي، غادي نمشي نخرج نضرب دويره هنايا في اسطنبول. المهم غادي نديكم معايا، وما تنساوش واحد j'aime، abonner وشي commentaire يكون زوين الى عجبكم الفيديو. ويلا نمشيو كاملين نضربوا دويره. غنمشي دابا ل Buffet Libre نفطر باش نشد الطريق ديك الساعه. المهم l'hôtel ما ساليتش باش نوريه لكم، فاش نكون راجع ان شاء الله غادي ندير لكم واحد الفيديو نوريكم l'hôtel اللي جلست فيه، واحد l'hôtel واعر صراحه زوين بزاف. دابا انا هبط هنايا لتحت نفطر باش نخرجوا ديك الساعه نبيديو كومونديو واحد Uber تجي عندنا. وصلنا للبلاصه اللي غادي نمشيو ليها. فايق فيا الجوع والله، ميت من الجوع. وهنايا في لوطيل داخل عندنا غير الفطور، يعني ما داخلش الغدا. الا بغيتي تدخل الغدا والعشاء خاصك تخلص عاوتاني، تزيد تخلص، فهمت؟ ناكلو بيضات عسيلة. يلا المهم تنكملوا الطريق ديك الساعة ونوصلوا لتما ونصور لكم داكشي الاخر. اليوم الحد لقيت كلشي ساد والله. دابا غادي نمشي لمسجد آيا صوفيا نضربوا فيه دوره ونشوفوا المعالم اللي كاينين تما. هادو اللي لقيت حالين شي شويه، هانتوما هادو كيبيعوا هاد اللعيبات هادو، ها تكاشات ماشي اتواب، يعني تيبيعوا داكشي مخدوم. هذا تيبيعوا الماكن هنايا الباليزات. نمشيو نجيبو الدوره من الليل باش نمشيو لمسجد آيا صوفيا. انا في الطريق غادي لمسجد آيا صوفيا لقيت هذا المحل هذا واعر الصراحه. هانتوما العسل هنايا عندهم بقلاوه وهذوك اللعيبات ديالهم. هاد الحلوه هادي هنايا كاميرا ضرب فيها الضوء. المهم محل زوين وعامر بزاف. صراحة التواركة خسروها غير ما تيهضروش عربية، كون كانوا تيهضروا عربية تجي مزيانة في التفاهم معاهم. المهم الا جا الواحد هنا لاسطنبول يعني راه ما كاينش مشكل كاع في المواصلات ولا ديك الهضره اللي تيقول بنادم تاع العنصريه وكذا، ما كاينش اللي يدوي معاك كاع، يعني tranquille هنايا. دابا راه حنا غادي نمشيو لآيا صوفيا، انا محل تاع الذهب. آيا صوفيا كاينه لهيه. غادي ناخذ واحد اللعيبه من هنايا عجبتني، هادي 65 ليره، نديرها ديكور في الطوموبيل ودايره شي اورو شي حاجه واقيلا. نوريكم هاد المحل داكشي اللي عنده. هذا قريب لآيا صوفيا. عرفتي واحد الراحه نفسيه، شحال هادي ما سمعت الاذان. دابا قربت مع انا غادي على رجليا، ما بغيتش نشد المترو، بغيت ندور من الاحسن نتمشى ونشوف الدنيا كيفاش دايره. المهم نتوما كتشوفوني وكتشوفوا الاجواء ورايا. دابا انا غنمشي لمسجد صوفيا وندوز طامبيان للسوق المصري، كاين هنايا في الطريق. راه واقيلا هو هذاك اللي تيبان لهيا. المهم دابا بدينا كنقربوا، الدنيا بدات كتعمر بزاف هنايا، كاين اجواء عامرة وكاين حتى البرد الصراحة والله. واخيرا وصلنا هنايا لمسجد صوفيا، هو هذا اللي كتشوفوا قدامكم هنايا. انا غادي نمشي دابا نقرب ليه. هنا الدنيا عامرة بزاف في هاد البلاصة هادي، هنا فين مجموع كلشي. هذا المترو. هنايا بلاصة الماكلة، هاد الساحة هادي. هنايا كاين البوس تاع التور عاوتاني، ولهي كاين واحد المسجد والله ما عرفت سميتو، والله خاصني تنسول عاد نعرف سميتو. Normalement خوكم جاي ما بحث ما والو. مسجد صوفيا ها هو. صراحة هنايا ما كاينش لي اديك اللي سولتي، كاينين السواره، كاينين التوانسة بزاف، لقيت التوانسة بزاف بعدا، pero المغاربة باقي ما تلاقيت مع شي واحد مغربي كاع. What's your name? Anas. Anas? Anas. Where are you from? Morocco. Morocco. Hey, where Nigeria? Morocco. اذا كده ضحك علينا. ان شاء الله. Anas. Ah. Kes, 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 bravo. Aman. انا مازال تالف هنايا كنقلب على شي بلاصة اللي تكون زوينة، باقي ما لقيتهاش حد الساعة. المهم الشوارع والدنيا عامرة، ديك اللعيبة اللي هي كيتصوروا، كيعطوا البنادم اللباس كيتصوروا به. هنايا محلات. المهم دابا انا كنوريكم هنايا اسطنبول كيفاش دايرة. هنايا كاين واحد ال transport عندهم سميتو ماماراي، ماماراي كيتنقلوا به بحال الترامواي يقول. صراحة الدعوة زوينة عندهم، عامرة بزاف كاع، السياحة خدامة النيت ديال بصح. هنايا كاينين الريستورات كيف ما كتشوفوا في هاد الزنيقة هادي. هنايا بلاصة منين جيت دابا أنا. نزيدو نبقاو غاديين مكملين نشوفو فين غادي نخرجو عاوتاني. داير هنايا البانيوات، طواليت، واللي عندهم بزاف بان ليا كيبيعوه حتى هو سميتهم هذوك اللعيبات تاع العطريه. هما هنايا الصلايات، بقلاوه. المهم كاين ما يتشاف الصراحة، دكال خاص الواحد يجيب غير الفلوس ويرد البال من صحاب النصيب، بالخصوص صحاب الطاكسيات، والله نصابه ديال بصح. الله على هو هنايا جنب البحر، الناس جالسين، ها اللي جالس بوحدو، ها اللي كيصيد. شوفوا شي واحد يجبد شي حوته. ها هو جاب الحوته، حوت صغير شفتوه. شي واحد جاب شي حاجة كبيرة، والو كلشي صغير. مين هذا جاب ذا معمر، الله الا معمر الشبكة. واخيرا لقينا بازار مصري هنايا، حنا ضاربين فيه دويره نشوفوا شنو فيه. بان لي عامر بزاف، واللي عجبني فيه هو ال décoration اللي كاينه فيه. انا غنخلي لكم واحد الفيديو décoration واعرة الصراحة، وعامر بزاف واحد الدرجة يعني بزاف كاع. المهم نضربوا فيه دويره وخليكم معايا حتى اخر دقيقة. ما تنساوش واحد abonné واشتراك وشي j'aime تكون زوينة وشي commentaire يكون غزال. Peace. خرجنا من السوق المصري صدقنا خارجين هنايا عاوتاني، حتى هنا الدنيا عامرة. يا خويا تركيا هادي محركة فيها السياحة ديال بصح. والله عامرة بزاف، يعني جاتني انا اكثر من مراكش. صافي قريب يطيح الظلام، نمشيو دابا للدار نرتاحو شوية. لوطيل كنقول لكم الدار معمولة في داري انا هي الكبال. عييت بزاف والله، ما بقيتش قادر نتمشى كاع بمرة. عاد نزلت من الطاكسي دابا، الصراحة عييت بزاف، نمشي نرتاح شوية. غدا ان شاء الله عندي الطيارة باش نمشي في حالي مدريد. عييت والله. هذا هو الاوطيل فين نازل، هامبتون ليلتون، يعني اوتيل زوين بزاف صراحة. ننصح باي واحد بغى يجي هنا اسطنبول يجي فيه. كيف ما كتشوفوا اوتيل زوين بزاف. ندخل دابا، ندخلو نرتاحو شوية، نطلعو للبيت ديالنا. كارت شديت l'habitation عندي في البيت ديالي، عندي في الطابق الثامن. نطلعو ندوزو الكارطة، نوقفو على 8 ونطلعو نرتاحو. نمشيو نرتاحو ان شاء الله، ونتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو هذا. ومن هنا غادي نقول لكم شكرا بزاف. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش واحد like، abonner، اشتراك يكون زوين، وشي commentaire تشجعوني به. Peace، تحياتي لكم كاملين، كنبغيكم بزاف.